अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस्लामी भाइयों और खुसूसन उलमाए किराम, आइए हम सुनते हैं शेख अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह से जुमा का खुतबा कितने वक्त का होना चाहिए, कितनी देर जुमा का खुतबा देना चाहिए। आइए हम शेख से समाअत फरमाते हैं। هناك خطباء يطيلون الخطبة فضيلة الشيخ مما يدخل الملل على المصلين، فهل هناك زمن محدد للخطبة؟ والفقرة الأخرى تقول: ما رأيكم فضيلة الشيخ في الذين يتأخرون في الصلاة في يوم الجمعة حيث لا يخرجون من الصلاة إلا قبل 1 ظهرا؟ أرجو بهذا إفادة مأجورين. تطويل الخطبة على وجه من المل خلاف السنة، ودليل على قصر فقه الخاطب كقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مهنة من فقه. وعلى هذا السنة للخطيب أن يقصر الخطبة وأن يقتصر على الأهم والمهم، وأن لا يمل الناس، لأن إملال الناس يجعلهم يكرهون الخطبة والموعظة. أما إذا كان هناك سبب لتطويل الخطبة فإنه لا بأس به، والغالب أنه إذا كان هناك سبب لتطويل الخطبة أن الناس يستمعون إليها جيدا ولا يحصل لهم الملل بحسب. والإنسان الحكيم يعرف كيف تكون خطبته طويلة أم قصيرة، ولكن ينبغي للخطيب أيضا أن يراعي ما تدعو الحاجة إليه في المواضيع التي يتكلم عنها، وأن يكون ذا حكمة فيما يتكلم به. فإذا رأى أن الكلام خير تكلم، وإذا رأى أن السكوت خير سكت، لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وليعلم أنه قد يكون الكلام حقا وخيرا، لكن ذكره في هذا الوقت غير مناسب، أو ذكره في هذا المكان غير مناسب، أو ذكره في هذه الحال غير مناسب.